ዜና መጽሔት سلامت عن هبلنا كبرات سماعتين بيتنا 4.4 راديو FM مقلة علتاوي زينا مزيت جمرنا لنا علتاوي زيناتات مزيت ز ساعات حصرتن زرزر زيناتات حويسو صبصابات بيزنس كانون حفشاو صبصابات سبورت وش تعدن وصان زدهسسيو مس زيناتات مزيت زعلت كيدان كرماي مس تسفاي زغاو كمدما بمدى تكنيك ميكيل معنا حبرناكم صانحيت كنقبرنا مسانا صانحكم كتكاتاتلو نعدمنا فلما كن ارست زيناك نقدم أب قربا ناب سروع سرحو استملس بيت مخري بهراو كلاو منغست تግራይ ሰራሕተኛታቱ ስልጠና ስነልቦናዊ ሕይወት ይብካ ናብ ስራሕ ክዋፈር ምግባር ውጽኢታዊ ስራሕ ንኸመዝጉ ከም ዝሕግዝ ኣፈ ጉባኤ እቲ ቤት ምኽሪ ገሊጸን ኣብ ትግራይ ብሄራዊ ፈተና ሻምናይ ክፍለ ዘመነ ትምህርቲ 2018 ዓ.ም ኣብ 81 ወረዳታት ኣብ ዝርከባ 1189 ኣብያተ ትምህርቲ ንልዕሊ 63,000 ተምሃሮ ይወሃብ ከም ዘሎ ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ዶክተር كيراس قعش حبيرهم وحس سلام اندحنة النمرقاز مسمح برساو ودابتات بقروا مسرح يدليلو وانا عزاز بوليس زوادو تقراي مكتل كوماندر مولو أبرها إيران بالعلي إسرائيل فتصمت مدقعت مسايلات درونات نت إسرائيل بالعلي زبول الله زكايرت مدقعتات قبر ملسن مهاب زعلنا كم زخونة تقليص اللون كبراته سمعتنا فلما كن حاضرت زيناتات كنقدم أب قربا ناب سروع سرحو استملس بيت مخري بهراو كلاو منغست تግራይ ሰራሕተኛታቱ ስልጠና ስነልቦናዊ ሕይወት ይብካ ናብ ስራሕ ክዋፈር ምግባር ውጽኢታዊ ስራሕ ንኸመዝጉ ከም ዝሕግዝ ኣፈ ጉባኤ እቲ ቤት ምኽሪ ገሊጸን በዝዕለት ኣብ ከተማ ቁረይሽ ሳለጥ ኣብ ዘሎ ስልጠና ተረኺበን መልእኽቲ ዝመሓላለፈ ኣፈ ጉባኤ ብሄራዊ ክላው መንግስት ትግራይ ወይዘሮ ኪሮስ ሓጎስ ከም ዝበሎም ንሰላም ተባሂሉ ተወንዚፉ ጸንሐ ቤት ምኽሪ ትግራይ ውዕሊ ፕሪቶሪያ ብዘይምትግባሩ ዘይተወድዑ ዕማማት ትግራይ ምምላስ ኣብ ቀረባ ናብ ስሩሑ ምምላሱ ኣዘኻኺረን اتنا بسرحو تمليس زلو بيت مخري بهزب استوحاو حلافنت بزقبع خفتصم انت خوينو زنبرو محاور سرحتيناتاتو ناب سرحو موفار كم زادلين اتهم سرحتيناتات دما بسنك زقات امنا يونسايداو كينات كمت خالق تقراواي سنلبونا ام سلازتاسي حويت كم زادليوم حبيرن سلازخونه دما سرحتيناتات تبيت مخري نتي بمتحبار اكادام ملز وهاب زلو سلطنا باقواو ككاتاتلو اتحساسيبن أزي كم زيلونا هلو سلطنتي أبتز وهاب زلو سلطنا أبو خيناتن دحرا خيناتن زقات أمسنا البونا وزقامات مفتحيتاتهم بزي زقام مسي زحالف وحاقرات ناتزامده مفتحي ميلاتاتن تموكراتاتن يوهابهم كم زلون اتي سلطنا يغزل كم زلون نمفلات اتخايلو كبل دمت اويان تقراي تسيبو وحس سلام دحنة مرقاص مس محبر سبا ودابتات بقربا مسرح يدليلو وانا عزازي بوليس زوادو تقراي مكتل كوماندر مولو أبراهام أبلات حزباو بوليس زوادو تقراي أب مداي مرقاص تاني سلامن ديت أمت مدرخزته يسالت علو أبلات حزباو بوليس زوادو تقراي مقصل تانايتي أب مداي منكاي قبنن سقاعت قبنن موحات ستتان سلامن أمريكيتو ببركي تقراي نايز خير مدرخ مقصل تازته يسالت كمزلو تحبيرم نت مدرخ بزربا زخفتو وانا محداري زوادو تقراي ايت زنابو قبر مدهن اب حزبنا زلو صفي حصام فتحين اب نبور مملاس قد ابلات صتان حزباو بوليسن زل عليو نزين معوات دما اب ببركو مس زلو دابتات حزبي قريب كا مسرح كم زدلي حبيرهم وانا عزازي بوليس زوادو تقراي مكتل كوماندر مولو ابراهام شعو اب زقرب وصب صاب فصازما مدبات حلف 9 توارح اب حزبنا زلو صام فتحن سناي محدارن مفتاح بزقبر منقسقاس كاب اوانا اوان زتابعلو طتاتي مزغو كانتالو مستناخر ملكو مسعاب كم زدلي دما حبيرهم بفلاي اب منكاي غبنن سقات غبنن محاسس اتا سلام نزتوبا وعلوطات كم زمزغون اب مداي منكاي زي حقاو فلسات مناسين عوس عبو زفطر صقماتن كم اون سرقن متلانن كن زدللوط كم زي مص زغلصو مكتل كوماندر مولو اب زي زدللوط نمصا مس اب ببركو زلو دابتات مسراح كم زدلي
ገሊጾም بقندوم مس بوليس كوميونيتي محبرسه ودابتات سجل لمعات دقانسيون አባላት ህዝባው ምልሻ ተዋዲድ خمسራህ ዘሐሸም ማረጽ መኻን ደማ ምክትል ኮማንደር ሙሉ ወሲኹም ገሊጾም እቲ መድረኽ ንኽልተ መዓልታት ጸንሕ ኮይኑ ጸብጻባ ፈጻጽማ መደባት ሕሉፍ 9 ተዋርሕ ብምግምጋም ቀጸልቲ አንፈታት ክንጸር ምዃኑ ድማ ካብቲ ዝወፀ መርሃ ግብሪ ንምፍላጥ ተኻኢሉሎ ክብል ድምፂ ወያነ ትግራይ ጸብጺቡ بمعبل سجر حرشة تجري بمحبرن سود بعد كان سيوب للي 4.7 مليون برس عدقا ماشينات دروهن بنزع كم زحق جزت جلسون. أب مأخل سجر حرشة تجري متحور زواتات مأخلن سمين معرابن كلاستر طاف أيتها تدرس هايلو كم زبلو. أب ورد على علامة جون كتما خصومن بمحبر سود بعد كان سيو أب نوسك كف محبر 10 حمشت أبلاس زلون شديت محبرات بالعلي حدا نتويت 9 مليون قرش يستعدقه خلتش حن 7 درهو 3 كنتال قلب درهو ممجبن مستين ماي تخفافي ليلهم بالعلي خلتنا تشو 10 مليون قرش تعدقه 10 شمون تمتحن وحلنا صبحين 10 محبرات 10 4 ماشينات مسنكت باني شو 10 محبرات بدمروا العلي 4.7 مليون قرش زوده بنصا كم زحجز بمجلاس كم تكال اذن محبرات اجريك صاب استخلا دغفنا هتتلم كم زغبرلن ون وسيخم حبيرم حاجز استجبرلن دقانستو بوغنن توديب كامسرح مواص ايو سلازي محبرنا بمتنخار بقصالي زحاشه لوطن ممصا طنكرنا كنسرحينا كم وردا دما ادلاك تتلن دغفن ايفلينا كبلا غليصان كبل حبريتان ركبن وردا على ماچو صصيبو أب وردا سامرن أب 16 قدماي بركة أبيات تمرتي 3 سنة خلت تشحن 10 شمونتنا متمرت بهرا فتنا الشامنا يكفلي مهاب كم سجمره تجليس ات فتنا أمرار حوردا سامره أفوقو أي بيت مخري ات وردان توكلتي ولدي تمهارن أبز ترخبلو أب قدماي بركة بيت تمرتي لعلاي سامره بعلة تجمير اللوم أبتن أبيات تمرتي 416 دقانس يزركبم شو 416 تمهارون فتنا كم زغربون نتي فتنا مسرز جبرز فلالي فلي حاجزات موديل فتنا بمهاب قدم مدلاو تغيريو كبلو متحابر ستاندارد صريت تمرتي بيت صحفات ممهر أمارة صقاي حبيرون أبت مجمار فتنا ترخبو حلاف بيت صحفات تمرت وردا سامره ممهر جبر هو أرقاي دما نزي زكايد فتنا زكاتات الحيل عمام كم تتعيشن ات فتنا بسلامة وصدتو بزحلو من قدن ككايد زملكة أكل حلافنت كوسد يقبع كبلو ملختم أما حلاليفهم كبل حبريتان ركبن وردا سامره سأبزي بلو أب كتم حوزين كابزر كبابيات تمرتي 3 سنة خلتشن 10 شمونتنا متمهرات تمارا شامنا يكفلي بيراو فتنا تصطتون دحنوتم زحلو من قدي كايد كمزلو متحابر صريتن ستانداردن بيت صحفة تمرتي تا كتما ممر هايل ماريام ردا جليسم كم أجلالزاتهم متحابري لو معامته كم كتما حوزين حادميتن 53 دقان سيزركبهم خلتميتن 84 تمهارون تفتنو أبز حلف عمت 4 تمهارون أبي قلامينو كم زحلفو بمزخخر لا لو معامتون زحشو زيت نمنصا تثبيت كم زقبر وسيخم حبيرهم زفتنا انت جنبرنا تعزون نتغتاتو لنزرخمنا يوم حلفي بيت صحفة زفر المعات كتما حوزين ممر قبره وتهيل ماريامن كنتيوا كتما حوزين ايتاريا هيل ماريامن بحبارة بزهو وحساب زفتنا تصطتو بسحلو من قدن خزازم ناي كله حلفنت ولا كنت خونه بوانت جنز فتنا بقربه زكاتاتو زلو اكلات حلفنت وسيدم تمهارو تخرات غيرهم خسرحو كم زلوم ملختم محلاليفهم أب مودتا أب بيت تمرت أندامينا رأس ممهر الزخنا ممهر سندايا هايلاي اتفتنا بخل مدايت حشو زيت نخلو كوميتات تداليوم أخل مدلاو كم زتقبرن حبرا نزي فتنا نمجمرما كنتوا كتما حوزين حايسكا كابز التعكلات توكلت هزبي ناي بيت تمرتي ومه أمرار حاب بيت تمرتن أب ترخبو اتفتنا لك ساعات 3 يقدم قطري كم زيت جمره تزاريبا رئيسو مزهاو تفتن تمهار بوغنم تفتنا صمنا بالسملو باغبابي فتون كم زلو بمغلاص زحشو صيت ممزغاب كم استدالو غليصوم كبل حبريتان ركبن كتما حوزين صبصي بلوم أب كتما عدقرات حدش حين 585 تمهارو بيراو فتنا شامناي كفلي وسدو خامزلو تغليصو توكالي بيت صحفة تمرتي كتما عدقرات ممر تسفاي سبحات كم زبلو كم كتمات شعنتناي من قسن شدشناي والكن بدمر 10 حمشت أبيات تمرتي فتناي وهاب كم زلو أرديوم
فتنا وحس خوينو نخحلف اب حد بيت تمرت فتنا كوميتي تواغيرو صدت اكلات تعذبت فتنان توديوم ناتخاتاتلو وي كايد خمزلو اتهم حالفي وسخم حبيروم بتمساسالي اب بيت صحفه تمرتي متحابر مرقات صريه تمرتن سانداردن ممهر ابراهام حاجوس بوغنم ابز عامات زي سرعات تمهرب والكن برحقاتن زفتنو 810 شوعاتن دقانس يزركبهم 1585 تمهرون اب بيراو فتنا شامنا يكفلي قريبهم يفتون كم زلو ارديوم أبز حلف عمت بيراو فتنا كابزو صدو تمهارو لعلي 97 ميتاو زحلفو مخانم النازخ خرو أبز عمت زيدما 100 ميتاو تمهارو زيت كمصون تفتيرم بناي بعلم عقمين محلاف كلون أبيات تمرتي أبي شمناي كفل تفتنتي تخرتي بين الناس رح كم زيت أنها حبيرم كبل سبساب قديات كوميونيكيشن كتمع عدقرات سبسيبو اب ورد عاديات شوعتين 238 دقانس يزركهم 1306 تمهار بيراو فتنا شامنا يكفلي 2018 عام تمرت بعلي مهابه تجميرهم بتمساسالي ممهرانن امرار حاتمتن ورد احصاء ابست حلالخن زي تصاوان ايكونومياو شجر خوينم تمهارو بيراو فتنا شامنا يكفلي اب مفتاني يركبو تباهيلو كم كل التجري كاب ور حسن سلسته خلتشحن 18 عام تمرت جميرو بيراو فتنا شامنا يكفلي اب ملا تجري كم زغوهاو زفلت خوينم اب ورد عاديته ون اتفتنا بوانون اب ناقطه فتنا بيات تمرت بمتاو لو مسلسته سنه خلتشحن 18 عام تمرت بعلي مهاب كم سجمره مفلات تخايلم بيت صحفة تمرت ورد عاديت كل مدى قدم مدلاو بمقبار بهراو فتنا شامنا يكفلي فتنا اناتوها بخمزلن ازي وهاب زلو فتنا تجري تدررب زقامات ابزقات امواغزه مستمخانو نزي زقام ببوانو مفتح بمتقام كيد ممهار مستمار بيستقمط الغزه سلدا بمودا ات فتنا اب 29 ابيات تمرت توردا يوهاب خمزلو حلفي بيت صحفة تمرت ورد عاديت ممهر صحاي قبر سلاسه حبيرم أمرار حاتمرتن ممهرانن ورد عادية ون تمهارو زحشو تسيت ممزقاو كل عينة قدمة مدلاو ناقور كان صنحن بفلاي أبز عامة بزنابرة سوسنة كفتات ممهار مسمهار بستخ عالم متن بأوان كفلاك زيك كحاسب بمقبار تمهارو زحشو تسيت عقمن خمسو ممهران لعول سعر ناقور كان صنحن بوغان تفتن تمهارو شامنا يكفلين تاوردا ون تمرتو من ناتخاتاتا لود حريم مصنح بسراقاق أمن قد خيدت فتنا يوسدو كم زلو من فلات تخايلو كبل ركبنا حبريتان ورد عادية سبسيبلون اب تمساسالي زعبا ممهرانن امرار حاتمرتن ورد احصاء اب تحلالخن زي تصاوان ايكونومياو شجر خوينم تمهارو بهراو فتنا شامناي كفلي اب مفتاني يركبو تباهيلو حلفي بيت صحفه تمرتي ورد احصاء ممر نغس بيرن كم زحبروم ابز عامت كم وردا لعلي 11 تمهارو 440 ممهرانن اب كيد ممهار مسمهار كم زحاغين ممهران امرار حاتمرتن ايكونومياو شجرم تصاويرم حزي بهراو فتنا يفتون مهلاهم حبيرم أبي بيت صحفة كفلة تمرتي ورد حسا متحاوري كيد سراح ستاندرد طريقة تمرتي ممهر في السابرها قامز جلسو أبز عمت أبي تشعت تابعات تمرتي 340 دقانس يزركبهم بتغلالا 620 تشعتن تمهارو نفتنا كم استقمطن أبز فتنا 4 حلسب كم توافرن قليز أم كبل ركبن حابريتان ورد حسا حبيرو بيت مخري دبلوماسن سرصاتن تግራይ اب اوروبا محبرسب عالم منግስቲ ኢትዮጵያ ብልዕል ትግራይ ዘካይደ ዘሎ ጀነሳይድ ደው ከበል ጽውዕሎም ات بيت مخري نودب حبرات هاجراتن حبرات افريكان حايسو ናብ ልዕሊ 10 ዓለም ለኸ ተካላት ዝምርከቶም ጸለውተ ሰባትን ኣብ ዝጽሐፎ ደብዳቤ ኣብ ዝሓለፈ ዝተፈጸመ ጀነሳይድ ከይኣክል መንግስቲ ኢትዮጵያ ሕዝውን ተወሳኺ ሰለሕታዊ ጽንተት ብድሮን ደብዳብን ዝተደገፈ ጀነሳይድ ይቕጽላሉ ኢሎም ዝምልከቶም ውዳበታት ኣካላትን መንግስትን ጸለውቲ ውልቀ ሰባትን ኣብ ትግራይ ፍጽም نزلو خلاي زور جنسايد دو كبلو صوعوم ات بيت مخرين መንግስቲ ኢትዮጵያ ዘካይደ ዘሎ ደብዳባት ድሮን ወታደራዊ መቀራረብን ከባነ ትግራይ ሙሉእ በሙሉእ ጨፍሊቃን መቁጽጻር ዝፍጽሞ خلاي زور جنسايد مرأيتات يوم زبالة تدبداب محورسب عالم بزي كبتصح زخل قدات كترفو يقبع إلوم مخلخال بجتن مهيا سرحتنياتات منقسي عبي بانكتات رقنزب كيهل مقبار مخلخال ندادي مدحانيتن كالو تزبي محبر قطوال ساقمات كساق يقبار مهلاو دماه قلي صلو መንግስቲ ኢትዮጵያ ብልዕሊ ሰላማውያን ሰባትን አካላት ጸጥታን ዝፈጸሙ ደብዳባት ጥሕሰታት ስምምዕ ፕሪቶሪያን ዓለም ለኸ ሕግን ምዃኑ ዝገለጸ ቤት ምኽሪ ዲፕሎማሲን ስርጸትን ትግራይ ኣብ ኣውሮፓ ኩሉ ደላይ ሰላም ክኹንኖ ይግባእ ኢሉ
ማህበረሰብ ዓለምን ስምምዕነት ፕሪቶሪያ ዝግደሰው ማዕከላትን እቶም በትግራይ ዝፍጸሙ ዘለው ደብዳባትን መንግስቲ ብዝድገፎም ዕጡቃት ግዛኣት ትግራይ መድፋር ዝግበር መንቅስቃስን ክቃወሙ ድማ ጸዊዕሎም ዝምልከቶም አካላት ኣብ ትግራይ ክፍጸም ዝኽእል መስካሕካዕ ኩነታት ምትራፍ እንተዘይኽኢሉ በታሪክ ተሓታት ዝገብር ምዃኑ ዝገለጸት ቤት ምኽሪ ዓለም እዚ ኻላይ ዙር ኩናት ደው ከተብሎ ይግባእ ክብል ጸዊዑ ኣብ መወዳእታን ህዝብን መንግስትን ትግራይ ከም ዝድግፍ ዝገለጸት ማሕበር ተጋሩ ረብሓታት ትግራይን ምርጋጽ ሓድነቶም ከስጽሙን ህዝቢ ክውግኑን ከም ዝግባእ እውን ኣተሓሳሲብሎም كبرات سمعتنا زينا متيتكم عب مكتتال تركو حزدما بزرزر نابد حزنايو زينا كناسكركم عب تقراي بهراو فتنا شامناي كفلي زمانة مرتخلت تشحن 10 عام تمرت عب 8 حدن وررتات عب زركبا حدشحن حدا 289 ابيات تمرتي نلعلي سسان سلستن شيح تمهارو يوهاب كمزلو حلافي بيرو تمت تقراي دكتور كيراس قعيش حابيرم تفتنتي تمهارو زعمت بفتنتي أكلات زوها ممرحب زقبات غتلهم ترقاقعهم من خفتنو تم حلافي تسوي عملو برهان ولداي توسخ اللوم بهراوي فتنا شامناي كفلي كلتا شحن 18 زمانة مرتي كما تقراي بزكا معراب تقراين سلست وردات صلامتن ابا 81 وردات زركبا حدا شحن حدا 189 ابيات تمرتي 63 شحن حدا 153 تمهارو بعلي وهاب كم زلن خبزياتهم 52 ميتاوي دق انستيو كم زخنان حلافي بيرو تمرت تقراي دكتور كيراس قعيش حابيرم نايلو عمتنا كلتا شحن 18 اب 81 وردات تقراي زوهاب زلو اب معراب تقراي زحلف شوعة عمت مرتي باينبرن حزون زخبابي اب تحت صلاي خوينو مكرا زرخو زلو صاهم زلو كمو ونو صلم تسلس وردهات اللهنا بسلس من حزي شامنا يكفلي ايو هابن زلو كاوزي وصاي يو زلو اسوان حدن وردهات زفتنا زي يوهاب له ابزن سوان حدن وردهات حدا شحن حدا 189 ابيات تمرتي الله ابزن حدا شحن حدا 189 ابيات تمرتي 63 شحن حدا 153 تمهار يفتن زلو كاوزي اتهم 52.3% زخون دكنستي تفتنت تمهارو شامنا يكفلي كل تشحن 18 زمانة تمرتي نابت زوهاب زلو بهرا فتنا نخبقعو قدام مهران بحفشا دما قدام حبرساو لعلم وارز حبرو دكتور كيروس تفتنت تمهار دما نزوها ومامرحي بزقباء بمتقبار ترقاقي عمن خفتانو معيدم مهرانا كل عينات ساقم سيرهم زم كل عجاتنا فتنا خوص وحت مرتم كي يقوارد زخالو وسعر كل غيرم يمنا فتنا وصيحمم تمهارنا ون ناي فتنا سنة سرعات اليوم فتاني امز هو ممرحتات بزقباء انها تقورو تراقا ملكا نخفتنا بزي قاطامي حدران لتو مساونتي تمهارو تفتنتنا فتنت ممهران سوبرفايزرات ون ناي فتنا سرعات كي يقولل بسنة سرعات بتنقع كخدو وينا بزي قاطامي حدران نبل بدنبر نخلهم تفتنتي او 80 حدن وردات او حدا شحن حدا 189 ابيات تمرت زفتن زلو كلهم 63 شحن حدا 153 تمهارنا سناي عدل نخقطمم كعن من غنيل اب موداتا بهراو فتنا شامناي كفلي كل تشحن 18 زمانة تمرتي اب كتما مقله اب 45 ابيات تمرتي وهاو كم زلو زحبرو كنتيبا كتما مقله دكتور ردا برها ابتا كتما كبابيت شعنت شحن شمنت ميت تمهارو يفتنو كم زلون كاوزياتهم دما اتن 5000 دق انستيا كم زخونان حبيرم كتما مقله كبابي شعنت شحن شمنت متن زخونو تمهارو كاوزيهم دما لعل 5000 زخونا دق انستيا زفتنو زلوا فتنايو اب 45 مفتننا قطاطات مقله زكير زلو فتنا خوينو محدار كتما مقله مس كفله كتماتات بمتحبار نز فتنازي كبابي 8.8 مليون قرش وصيو زكايد زلو فتنايو كم تግራይ نقصالي استمهار ولدو كلينا اوان صقم خوينا ون ممهار كم نخل اوان صقم خوينا ون بهرنا محلاب كم نخل زرء ስለዝኾነ ነዚ መሰረት ገይሮም ንትምህርት ወሃብ ዝግበኦ ድጋፋት ክድግፍ በዘጋጣሚ ጻውዕተ ይቀርብ እዚ ፈተና ዝኸዓ ጽቡቕ ፈተና ኮይኑ ተምሃረና ብዓወት ክዛዝምዎ ከም ምሕዳር ከተማ መቐለ ኣድለይቲ ዝበሃሉ ናይ ገንዘብ ይኹን ናይ ማተሪያል ናይ ሓለዋ ስራሕትና ሰርሐ እዩ اب كفله ختم حاولتين العلي خلته شحت مهار بيراو فتنا شامنا يكفلنا توهاو كم زركب حلافي بيت صحفه مرتتا كفله ختم ممر حدش عقباي قليص ات بهراو فتنا شامنا يكفلي ابتا كفله كتما اب زركبا 4 ابيات تمرتي بسلاماو منقدنا توهاو كم زركب دما ممر حدش عقباي حبيرم كيروس حدش توسخلوا اب ملاء تግራይ ዝውሃብ ዘሎ ብሄራዊ ፈተና ሻምናይ ክፍለ ሲዒቡ اب ክፍለ ከተማ ሓወልቲ ውን ልዕሊ 2000 ተምሃሮ እናተዋሃበ ከም ዝርከብ ዝገለጹ ሓላፊ ቤት ጽሕፈት ትምህርቲ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ መምህር ሓድሽ ዕቁባይ እዚ ድማ ኣብታ ክፍለ ከተማ ዝርከብ 4 ኣብያተ ትምህርቲ ብሰላማዊ መንገዲ እናተዋሃበ ከም ዝርከብ ገሊጾም
ጽبق موسمي ممر حدش عواي بحال حلف بيصفة مرتي خلقة محاولتي لما أنتي قلت 3 سنين شامناك نفتنا له كأ نجمر له معلتي مالتي لذي كاب نجوه 10 ساعات جميرنا تفتنا كاب زنورة وحسبوتا كبوليس تابع ما أخلي ناب أبيات تمرتي عدلنا زلنا باتحنا لنا لذي 4 مفتن تابعات ينزلوانا تن 4 مفتن تابعات عدش ندحن ملو قدمي بركي بيت مرتي خليتي إتي تشاينا ملو قدمي بركي بيت مرتي سالساي ملو قدمي بركي بيت مرتي رواعي كأني حيلهم ملو قدمي بركي أبزيهم 4 مفتن تابعات زفتونو بزح تمهارنا دم تقلل بزويلة ملكعو ناخل تشحن 8 زأكل تمهاري لنا مالتي أبزي أبتا كفلا كتما زكايد زولو فتنا فتصوم سلامة وخوينو نكحلف بمداية تازق قدم مدلاوات كمستقبر زقلت ممر حدش عقباي كابزي حالفونة فتنا زفتوم أكالات ون زقبا مدلاو كمزقبرو أبريهم أبيا أبو أمبر زحزو زمرحو ومح خبيت أفت مرتي مدارك أكالات حبيرو مخفتي جيرنا لنا عدش ندحن ملو قدمي بركبيت مرتي وناي مخفت السنة سرعات جيرنا لنا لذي تمسها لساعات أكلن أبيات تمرتنا فتنا تجمير لهم علتي لذي فتنا صوم سلاماوي خوين خزازم نايز التحيلنا يخون فتاني ويكاتي فتسمتي عقمتاتنا زبالو تفتاني تسوبرفايزر تمتحاور أبيا كأفتنا بستوادد ملكو بمسرح صوم سلاماوي خوين حلف ايو تمنيتنا لذي ولد تمهارون خنا بسترجع منفس دقوم ويكا تمهارنا ترجع منفس نخفتانو مورال حجز دقاف غور الله يقبأ زل ملختون محلاف دلو مالتي زراربنا يوم أبلات ولدي تمهارو حبرات بقدوم تمهارو زقبا قدم مدلاو غيرهم ناب فتنا نكاتو مس زملكتهم أكلات بمولاد تعرتات كم زقبرون ات فتنا دما بأوانو كم استجمر بمقلات نتفتنتي بهرا فتنا شامنا كفلي اتا كفلة كتما دما سناي تمنيتهم جليزهم نايلو معانتي فتنا على 3 زمر دلو فتنا بغلل تقراي ناي صبق فتنا خونا لهم دقنا مني وغن ولدن وورد ما معدان مخرن سمهارنا تحابيرنا تنعم دلي نجر ماتيريالات قريبنا لنا نامنت كم مصرب سكربيتو يكون رصاص مدمسس بتتمرت في زعق مغيرو تراليهم زلو فتنا ناي كلتشحن 10 شمونتن صبق خونا لهم نمني مالك كاب جزنا بجزنا تصفح في هذا الكاب لبدا حمام HIV AIDS أو مكلخال بعتو بكسرحو اللي يقبع قبلو متحاوري بروجرام محبرة تسهيوة HIV positive دقانة تجراي أيتا مسألة قبرو حبيرهم بفلاي أبزحز أوان زرزلو مسفح في حمد أن رخصة حمام من كاي أب حبر السو جنزاب مفتار تخرج يبخا أكسر حلو وقبلو تم تحابري وثيقهم جليسهم قبرو هاي دانيال توسخ اللوم أبا حبر السوزلو جنزابة أخل بزي مغانو لبدا حمام HIV AIDS كابا جزينا بجزي ناتسفح في خيد بمهلاو سلازقنا دما الزلا بدان معقات تخرجي بكام مسرح عدل كولو متحاوري بروجرام محبرة تسهيوة HIV positive دك أنس يتجري أي تملس جبر حبيرهم جنزابة كعبي التفالي مسرابيتات التفالي فابريكاتات سبلت تأكلوا عملتها بعلات بحلاوي بعلات خلو كابت كريستيان جنبيرو تستيموني عرف فاضنينة HIV positive الخنو وجنات بعلم بعرف فاضنينة لمهورلو التفاليو سوات كل بوتاتات ولا ببانر ببروشر بتلفزيون بتاعنا بيربيلو بزوحنا جنزاوي صراحتي بهوني روميو لزان 1% تحت حدا % ينير HIV مسفح في حالة تجاي مالتي بدحري بخونات تجاي عندنا بتعمي جديد مسفح فيه بمنتهى جديده هذا خونه تهيدو HIV مسفح تجارلو مينس النيو خلاي لا HIV لمت أنا رفندتها almost لا 5% قالة فند باريس أميم كاولا هذا منجستي تخرط عندنا مسألة مسألة منجتات HIV مسفح حقيقي في الليل ما بزحز أوان زر زلوا مت أنا رخصي بزل عليه وصخ كم زلا زحبرو أي تملس زيد ما أبى كل ما داو محورا قطاويس عنتو يفتر بمهلاو نزين مكل خالد ما بعتب كسر حلي قبا أخولو وثيقة ما قليصهم دحر خونات عندنا تفلا لينا رخصة حدش رصات HIV سلالنورو ساتم سلاديت مرمرو ليت فلتأس بوشت اللقات لله بتعمل اسفحفح لله بتلي أو حدا تارجت إرامة طلعت تتخيلني وبدأ HIV بتاعنا بيرو ولا بأنا ولد تخيلني بس اللي من بحر بروجكت بتعمي سكاو 10 الوزن حلو وحنت كتما يجيلو لنا بعمل سكف وطرتات يوم قلنا زي لا خاز خوينا تلي يخلنا كنرجع لقبنا تحر 10 عامة تحر 5 عامة إفكتو نازوزني أوجود أطوس تحرير خاز بتشاي خلنا خوينا نرجع خاز نحر بتعمل خلاصنا تحر 10 عامة وصرو كنا جرنا يبعلو نحر خاز بتعمل ده ديت خلاصنا هندقرا تحر 10 عامة 10 قال عامة وصرو مسكف خوينا ولا لوطو أو سبات سبنا أو زعد قطع أمنا أسي لوطوس بتعب حما الله خنا
ኣብ መወዳእታ ኣብ ማሕበር ተስፋ ህይወት HIV ፖዚቲቭ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ወለንታዊ ኣይተ ዳዊት ባህረ ብግዶም ለበዳ ሕማም HIV ኤድስ ዘስዕቦ ዘሎ ሓደጋ ንምክልኻል ዝተፈላለዩ መንገድታት ግንዛቤ ሕብረተሰብ ከዓቢ ብምግባር ወሳናይ ከም ዝኾነ ዝሓበሩ ብፍላይ ድማ ግደ ሚድያታት እውን ዕዙዝ ክኸውን ይግባእ ክብሉ ኣገንዚቦም HIV ክበሃል ተሎ ኦልሬዲ ንሕና ካብ 2008 ሒዝና ኣብ ዝተፈላለዩ HIV ኦርጋናይዜሽናት ተማሕበራት ኣስራሕና መጽና ኢና ብፍላይ ማሕበር ወለዶ ምድሓን ልብሓን ሰሪሕና ብድሕሪኡ ካና ናብ HIV ተስፋይት HIV ፖዚቲቭ ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ ንሰርሕ ኣለና ኣብ ካልኦት ማሕበራት እውን ብቮለንቲር ነገልግል ነርና ኢና HIV ክበሃል ከሎ ኦልሬዲ HIV እና ኤድስ ዝፈላለዩ HIV ክንብል ከለና ቶም ቪክቲም HIV ኔጌቲቭ ዝኾና ክንዋጋዕ ከለና HIV ቀታላ እዩ HIV ማሕበር ኢኮኖሚያዊ ቅልውላው ለምጽ እዩ HIV የጽነት እዩ ክቡራት ሰማዕትና ዜና መጽሔትና ሕዝውና ቀጸለ ይዝርከበ ኣስዕብና ድማ ዜናታት ወጻኢን ናባኹም ክነብል ኢና ኢራን ብልዕሊ እስራኤል ዝፈጸመቶ መጥቃዕቲ ሚሳይላትን ድሮናትን ነቲ እስራኤል ብልዕሊ ዝቦላ ዘካየደቶ መጥቃዕትታት ግብረ መልስን ምሃብ ዝዓለመ ከም ዝኾነ ተገሊጹሉ فرنساي ሚኒስተር ፋይናንስ እስራኤል በዛሬ ስሞትሪች ናብታ ሃገር ከያአተው መኸልካል ዳግም መግዛእት ዝብል አጀንዳ ምድፋዕ ኮኒናቶና ይዝብልን ካልኦትን ዜናታት ተወጻ ድማ መሳርሕትና ተስፋይ ጽጋው ከብዚ ስዕብ ከቀርቡ እዩ ክቡራት ሰማዕትና ዕለታዊ ዜናታት ወጻኢ ከም ስዕብ ከቅርበልኩም እየ ኢራን በሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ንዝርከቡ ወታደራዊ ማዕስከራት ኣሜሪካ ዕላማ ከምትገብርን ተናገራት ግዛኣትን ኣሜሪካን ትፍጽሞ መጥቃዕቲ ከይፈቅዳን አጠንቂቃ ኣሜሪካን ኢራንን መጥቃዕቲ ግብረ መልሲ ኣብ ዝፍጽማሉ ዘለዎ እዋን ሚኒስተር ጉዳያት ወጻኢ ኢራን ለምረው ዓብ ዘውጽ መግለጺ ግራውት ሃገራት ኣሜሪካን እስራኤልን ካብቲ ዘዋን ዝፍጽሞ መጥቃዕቲ ደውናይ ምባል ሕጋውን ሞራላውን ሓላፍነት ኣለውን ኢሉ ብትዕዛዝ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ حالة أمريكا بالعلي إيران متقعتي مفتصامهم تعبو إيران أبي وشت وشمت عرب نزركو تادرو معسكرات علامة زجبرو متقعتات كم زفتصمت أفليطم حلوة صورة إيران بتلوم زفتصمت قعتي أبي بحرين زركب حمشاي مدب حيل بحري أمريكا أبي كويت زركب حيل أير علي الساليمن أبي يوردان زركب حيل أير بدرونن مسائلن متقعتات كم زفتصمت أفليطم سراويت يوردانس أبي زوج مجلس سرعة مكلخال أير حمش مسائلاتنا باير كلو كم فشتلومنا بالعلي ساب النبرة بس حقودات كم زي لندما أفليت قبل BBC سبسيبلهم إيران بالعلي إسرائيل فتصمت متقعت مسائلات دروناتن إسرائيل بالعلي حزب الله زكايرتو متقعتات جبر ملسن محافظ علما كم زخونه تجلسون إيران بالعلي إسرائيل تكايدو مقطعاويان متقعتات بالعلي مريتا عززتا ويربحتات نفتصم سقمتات كم حنا مفداي غيرا كم توسدون عامتات تገልጾ صنيحيم እዚ حزي تفتصم زلو متقعت ግን ሰፈለዩም ቴራን ነስጉምት ዝወሰለት بالعلي ሓደ ካብ በመሻርክታ ድሕሪ ተፈጽሞ መጥቃዕት ምዃኑ ተገሊጹም እስራኤል ምስ ህዝብ لا متسارع لو أبز بلتو كبابتات دبوا بيروت زركب هنص دحر زكايدتو متقعت مخانو BBC سبسيبوم سراويت إسرائيل بليوانس كايدو صنح متقعتات حزون يقصل مهلاو تجليص نابتي أبدبوا ليوانس خايدة دبدا بو 11 ساعات كم تقتلوا سمزت عنا تاجر حبيرم كتما تيرا كان علامة نايت متقعتي كم زخونة دمه تجليص لهم نبرتي دبوا ليوانس كاب مربتهم كوصو حالتات إسرائيل أتنقم من وارم دما يفلتم دبدابات إسرائيل نتي بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب ساعتات جبرلو زلو مستيران زبصح سمم انقفات خوين كم زل دمه تجليص وكبل BBC سبسيبوم هاجر فرنساي يمناو منيستر فاينانس إسرائيل بازل سموتريتش نابتا هاجر كيات بمخلخال داغم مجزات زبلو أجندا بمدفع كونينات تلم منيستر قدات وصا فرنساي يتقدام سكالوس هاجرات بمتحبار تجبر مخانن أبلي على سفارو فليس ميوان زجبر ساعتين مملاس مخان جاليس لهم فرنساي مس بريطانيا كندا أستراليا نرويج نيزرلاندن بمتحبار يعني زجدا أن بيرازلم تجدا نتوما بمعراو جم بحر زكايد نتفتات سفران من على عمس انت حتى تزغن
زعلم مخانو منستر قدات وصا فرنساي جان نويل باروت ابناي فيسبوك قصو صحفلهم تمنستر سموتريتش نموحاس معراب وقمقم باسرائيل بقلص يدقفنا بمعراب وقمقم زيادة سفراتات كلو بقلص يطابقن كبل خسيسلهم وسيقو دما داقماي مقزاتي غازان بقطع ورقات بعال مز فلسطين كمونا بالعلي حزب بفلسطين قدا تكبارات كمزفت سماغيرم خسيسلهم سموتريتش ناب فرنساي كياتو استغل خلا اسرائيل وبعال سلطان كم زخونه تغليصو كبل سي بي اس نيوز صبصبلهم كبرات سمعتنا حزدما ناب صبصبات بيزنسنا كناسكركم فلماغن ملخت سبونسرنا سمعنا كنملس واقع 7 مليون غزا ب300 شحبر واقع 3 مليون مكينه ب200 شحبر كاب هورايزن تقرب لكم الله تكال عقوان لاحن هورايزن كاب تግራይ كساب مرا افريكا بناي بعل وشطاو عقمي كور بانكينغ تاتاتيو كل عينت غلغالت عقوان لاحن بموبايل ابلكيشن ويدما بانترنت بانكينغ صفوفن سلطن غلغالت رمሃብ ዘኽእልዎ ቴክኖሎጂታት ሒዙ ናብ ዓውድ ግልጋሎት ቀረብ ፋይናንስ ኢትዮጵያ ተጸምቢሩሎ ባህሊ ምዕቋር ንምዕባይን ዕቋሩ ተሸለሙ ብዝብል ፕሮግራም ኣብ ሆራይዘን በምዕቋርኩም ጥራሕ መንበር ገዛን መኪናን ክንሽልምና ካባኹም ዝጽበ ኣብ ውሽጢ ሓደ ወርሒ 200,000 ብር ዓቂልኩም ዕቋርኩም ንሓደ ዓመት ከይተንቀሳቐሰን ተጸኒሑ ዘበናዊ መኪና ዘሽልም ዕጻ ንሓደ ዓመት ዘይንቀሳቐስ 300,000 ብር ዝዓቆር ድማ ኣብ ከተማ መቐለ ዋጋ 7 ሚልዮን ብር ኣብ ሪል ስቴት መንበር ገዛ ዘሽልሙ ዕድላት ኣብ ሆራይዘን ይርከቡ ከምዚ ዝበለ ዕድል ከየምልጠኩም ውሕስ ናይ ጽባሕ ህይወትኩም ብሆራይዘን አረጋግጡ አድራሻና ኣብ ከተማ መቐለ ጅብሩክ ጥቃ ሲሚንቶ ተራ ህንጻ ኤችኤም ሳልሳይ ደብሪ ከመውን ጥቃ ሆቴል አክሱም ህንጻ ሰላም ሲቲ ሰንተር ካልአይ ደብሪ ንርከብ ንዝበለጸ ሓበሬታ ባደ 999 22 2777 ይዳዩና ዕቋርን ለአሓን ሆራይዘን صعبينات خينات إيران بركة زوال حركاتن صعق طميتن يوكس كمزلو حلافي بروجرام مجمع عالم كارلس كاو جليسو كبل CNN حابيرو كابزي بتوسخي أبي ورح مجابيت سواء تكال واجن دادين حدا برمين على حدا $100 انتقد سلوك ساب ورح حملة دما توسخ 4.5 مليون سبات كبير تميت خقات ممكن زغل أنفيتون أي زبرن كالوتون زيناتات البيزنس مسارحتنا ميري دوموز كمزي سعيب خطأ أربويا ناب زيناتات بيزنس سجرنا صعبينات كينات إيران بركز بلو حركاتن تعقد أميتن يوسخ كمزلو حلافي بروجرام مكب عالم قاليتو كابتي أب إيران زكايب زلو خينات زمت صعبينات معبل نمليونات توسخي كابتوم أزيوم تقلعتي سبات نت أميتن نخالقوت زي تقالدو حركاتن يأتوم كمزلو جيزاوي فتامي دايركتر بروجرام مكب عالم كارل سكاو CNN قاليتو معصاو مصابو هرمز واقع ندادي بزر على درجة بمعباي صراحة نايت تكال أزيو زيادة وزعتات زحتت جيرولو أتي النوسخ زغير زلو وزعتات ندادي عب مل العالم واقع مقبون كم زوسخ تقليتو كمون عب كم بعل السودان زعمسلو بوتاتات زرعتي نمتكال كاب وشمت ناب وشمت أزيو زدلي قرب مدابرة بسنكي أتي أقاتيمو زلو تقم نايتي وسان مسمر ماي تقم أقاتيمو كم زلو زحبر ودب مقبع عالم كاب منقستات زمت وفياتات مركوز كوينو كاب لعلوي لقاسيو أمريكا حويسو كاب ملاء بورد زرخبو مولا أزيو منقل قالون كم زرعي حبيرو أمريكا أب إسراء إسران شدوشتن زابركتو أبركتو أستات شوعات 231 مليون دولار من بارون أب إسراء إسران ربعتن دما لعلي 4 بليون دولار نيرو كبل سكاو قليتو أب ورح مقابيت أتي سبعو تكال واقع ندادي نحد برميل لعلي 100 دولار انت قتلو كساب ورحي حملة توسخي 4.5 مليون سبات كبيدت أميت كم زكات مم انقعو نيرو عبز حزوان أب بعل سريلانكا سوماليان أفغانستان زأمسلو بوتاتات أب مريتهم زلو تلوا كريو جميرهم كم زلو سكاو عبيرو ولون متابو هرمز انت تقفيتو اتي تلوا ننوحوان كقتل موخانون أب قربوان أب واشنطن دي سي أب زقبروك على محتت CNN أب زحبو مجلتي زقالت أخوينو زقونتات نكحاو خاء جيزي كوستد مخانو أبريو كبل مربب حبريتا CNN بيزنس تابتيبو
ክብራት ሰማዕትና ባንኪ ንግዲ ኢትዮጵያ 3 ሰነ 2018 ዓመተ ምህረት ክገዝኦን ክሸጦን ዝወዓለ ሸርፊ ወጻኢ ክንርኢ ሓደ ዩኤስ ዶላር ብ154 ብርን 40 ሳንቲምን ተገዚኡ ብ157 ብርን 49 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ሓደ ፓውንድ ስተርሊንግ ብ203 ብርን 18 ሳንቲምን ተገዚኡ ብ207 ብር ክሽየጥ ውዒሉ ሓደ ዩሮ ብ179 ብርን 98 ሳንቲምን ተገዚኡ ብ183 ብርን 48 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ሓደ ስዊዝ ፍራንክ ብ193 ብር ተገዚኡ ብ196 ብርን 89 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ሓደ ኩዌት ዲናር ብ493 ብርን 78 ሳንቲምን ተገዚኡ ብ503 ብርን 12 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ሓደ ሕብራት ዓረብ ኤምሬት ድርሃም ብ42 ብር ተገዚኡ ብ42 ብርን 88 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ሓደ ሳውዲ ሪያል ብ41 ብርን 12 ሳንቲምን ተገዚኡ ብ41 ብርን 94 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ክብራት ሰማዕትና ሕዚ ድማ ናብ ዋጋ ወርቂ ክንሰግር 24 ካራት ወርቂ ደረጃ ጽፈቱ 99.96 ንግራም 22,063 ብርን 63 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ 21 ካራት ወርቂ ደረጃ ጽፈቱ 86.84 ንግራም 19,305 ብርን 67 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ 18 ካራት ወርቂ ደረጃ ጽፈቱ 71.81 ንግራም 16,547 ብርን 72 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ 14 ካራት ወርቂ ደረጃ ጽፈቱ 47.46 ንግራም 12,870 ብርን 45 ሳንቲምን ክሽየጥ ውዒሉ ንሎሚ ዝሓዝናዮም ዜናታት ቢዝነስ ኣብዛዚምና በብሰለኹሞ ሰላምን ጥዕናን ተመኒና ሰናይ ግዜ ኣብ መወዳእታ ድማ ክብራት ሰማዕትና ጸብጻባት ስፖርት ውሽጢ ዓድን ወጻኢን መሳርሕትና ፊሊሞን ኪዱ ከም ዘስዕበ ከቕርቦ እዩ يغني على ساو سبورت ساو حبريتا وشت عدن وصان حيزلكم قريب لخو نختكاتل بخور نعدنكم حبيركم تصنح فيلمون كيدي ابني وشت عد حبريتا كجمر حدشت تقدمتي غانسا اماني معرفن ازيبن نبهاجر سبينسا غعيزن فريات غانسا تمت زخنا نبر تقدمت حصينه مسين انجينيرينغ مسفن بشكلتኛ معرف ገረዝጌር ኢሉውን ነበር ተቀዳዳሚ ትራንስ ኢትዮጵያ ብሽክለተኛ አዜብ ካሕሳይ ናብ ሓዳሽ ጋንታን ኮንቲኔንታል ቲም አማን ምጽምባር እታ ጋንታ ናብ ዘላቶ ሃገር ስፔን ጉዕዞ ገይረን ለዋ መሰረት እዚ እተን ብሽክለተኛት ናብ ሃገር ስፔን ግዛት ካታሎን ከተማ ጅሮና አምሪሐንየን በድሕረዚ ምስ ሓዳሽ ጋንታ እንተጸምቢረን ልምድ ብምጅማር ዓርቢ 5 ሰነ ኣብ ዝጅምር 3 መድረኻትን 328.10 ኪሎሜትራትን ዝሓዘት ቱር ፌሚኒን ኢንተርናሽናል ደስፕሪንስ ክሳተፋ እየን ናይ ወጻ ሓበሬታን ተሰገር ድማ ጀደን ሳንቾ ምስ ማንቸስተር ዩናይትድ ተፈላሊ እንግሊዛዊ ተጻዋቲ ጀደን ሳንቾ ድሕሪ ጻንሒት 5 ዓመት ምስ ማንቸስተር ዩናይትድ ከም ዝተፈላሊ ዕላው ኮይኑ ኣብ 2021 ብ75 ሚሊዮን ፓውንድ ካብ ዶርትሙንድ ናብ ዩናይትድ ተጸምበረ ሳንቾ ዘይተሳኻዐ ግዘን ብልቃሕና ተንገላታዕን ጸኒሕ እዩ ሳንቾ ኣብ ታሪኽ ዩናይትድ 50 ተዝኸበረ ዝውውር እንትኸውን ናብ ዶርትሙንድ ቸልሲን ኣስቶን ቪላን ብልቃሕ ተዋሂቡ እዩ ጀደን ሳንቾ ብሓፈሻ ካብ ዘካየዶም 83 ጸዋታት 12 ሽቶታት ከቆጽር ክኢሉ እዩ ريال مدريد نالفاريز نمفرام زقرو 150 مليون يورو تنصيبو ريال مدريد ناتقاي اتلتيكو مدريد جوليان الفاريز نمفرام عبيناي زوور حساب كوان تقربه اتحته ግን بغانتو كم استنصغ ز اتلتيك صبصيبو እዚ ስፔናዊ ዓብይ ጋንታ ريال مدريد نودي 26 ዓመት አርጀንቲናው ተጻዋቲ 150 ሚሊዮን ዩሮ ዝውውር ክፍል ይሳቀርቡ ነይሩ ይኹን እምበር አትሌቲኮ ማድሪድ ትሕቶ ብቀጥታ ነጽጉዎ አትሌቲኮ ማድሪድ ንአልቫሬዝ ከፍርም ዝደሊ ዝኾነ ይኹን ጋንታ ኣብ ውዕሉ ዝተቀመጠ 500 ሚሊዮን ዩሮ ናይ ውዕሉ ምፍራስ ክፍል ክኸፍል ከም ዘለዎ ገሊጹ አልቫሬዝ ኣብ 2025-26 ውድድር ዘመን 49 ግጥማት ምክያድ 10 ሽቶታት ተመዝጊቡ ዝተፈለየ ውጽኢት እዩ እዚ ተጻዋቲ ባርሰሎና ሓዊሱ ብዙሓት ዓበይቲ ጋንታ ትኹረት ክስሕብ ክኢሉ እዩ
አታላንታን አሰልጣኒ ፓላዲኖ አስተናቢታቶ ጋንታ ጣሊያን አታላንታ ዋና አሰልጣኒ ራፋኤል ፓላዲኖ ካብ ሓላፍነቶም ከም ዘሰናበተቶም አፍሊጣ እታ ጋንታ ኣብ ትሪጋ ሸውዓይ ደረጃ ብምውዳ ኣብ ዝመጽ ዓመት ኣብ ቻምፒየንስ ሊግ ዝነበራ ዕድል ተሳትፎ ሲናያ እዚ ድኹም ውጽኢት ድማ እንደገፍትን ሓለፍቲ ጋንታ ናይ ሕጎሶምን ኣቦታ ፓላዲኖ እታ ጋንታ ማሩዚዮ ሳሪ ከም ሓድሽ አሰልጣኒ ክትቆጽር ተሓስብ ከም ዘላ ተሓቢሩ እዚ ብሉጽ አሰልጣኒ ድማ ኣብ ቀረባ መዓልታት ሓድሽ አሰልጣኒ ናይ አታላንታ ኮይኑ ክሽወም ትጽቢት ይግበር እምባርከስ ሎም ዝነበርና ስፖርታዊ ሓበሬታ እዚኦም መስሉ ስለምክትታልኩም ካብ ልቤ ምስግን ሰላም كبرات سمعتنا زيناتات مزيت ازعلت قدمي متزامنا عبيتي نتبتاتهم كنت زخاخركم أب قربان أب سرع استملس بيت مغربي راو كلاو منجست تجراي سرحتين تاتو سلطنا سنة البناو حيتيبكا ناب سرح كوافور مقبر وسيتا وسرح نخمز جو كم زحجز عفو قبعي ات بيت مخري قاليتان أب تجراي بهراو فتنا شامنا يكفل زمن تمرتغتشن عسر شمونتنا متمرت أب سمنان حدن ورداتات أب زركا وحدشحن حدميتن سمنان تشعنتن أبيات تمرتن العلسان سلستن شح تمهري وهاب كمزلو حلفي بيرو تمرت تجراي دكتور كيراس قعش حبير وحس سلام دحنة نمرقاز مسا محبرة سواوي وداوتات بقربا مسرح يدليلو وانا عزازي بوليس زوادو تجراي مكتل كوماندر مولو أبراهام إيران بالعلي إسرائيل فتصمت متقعتي مسائلات درونات نت إسرائيل بالعلي حزب الله زكايرة متقعتات قبل مرسنا مها بزعل مكان زخونة تجليس نزعلت تدالو زيناتات مسيحة نزيمي مسلم نيرم زيناتات مسيحة زعلت تصفاي سجاو كيدان جرماي بمداي تكنيك كلمة حاببناكم سنحنا زيناتاتنا في زي خنبيتنا مسترفو خالوت مدلات فنونا سنايس عن حد قنا لهم تمني سلام زينا مزيهت زينا مزيهت زينا مزيهت زينا مزيهت